خدوا خدوا حبيباتي، خدوا خدوا بلوا ريقكم بشوية مي. صحتين. بونجورك معلم. أهلين. معلم، تحت ايدي سيارة كيا اختي اللي معي، نظيفة وخالية العلام ومو ماشية غير 10000 كيلو، صاحبها موظف مسكين اخذها بالتقسيط وما عاد قدران يكمل، والشركة بدها تاخذها منه. ايه ايه معلم، هو بده يداكشها على سيارة عتيقة كركوبة مثل حكايته، ونحن بناخذ الكيا وبنكمل للبنك، يعني بشغلها بنقص سعرها، بلاش يعني، ويعني بلا هيك 400000 حق الكركوبة. منين هي السيارة الكركوبة اللي بدنا نداكشها؟ معلم اللانسر، اللانسر صارت قديمة وكركوبة وما بتليق بسيارات أبو الملوك. لك ما قلت لك تشيل هالموال من راسك ولا؟ والله يا كبير أنا عم فكر بمصلحتك بس. مصلحتي أنا بعرفها وبعرف كمان مصلحتكم. يلا تيسر. أمرك معلم، ادعي لنا. لك ليش ما عم بتشربوا مي؟ ما انكم عطشانين؟ تعال يا ابي، عزمها لمرتك خليها تشرب معك. سبحان الذي خلقكم. يلا. شو هاد 200 ليرة؟ هذا اللي معي والله ما معي. هذا اللي طلع معكم؟ هذا اللي معي، ما في غيره. سعيد؟ مرحبا سعيد. اهلين كابتن. هات البشارة لشوف. خير ان شاء الله. بشارة شو؟ بكره في عنا مباراة. والله بعرف. لك شبك، شايفك ما انبسطت. من شو بدي انبسط؟ بكره رح نلعب المباراة وانت رح تكون حارس مرمى. والله ايه لك ما قلت لك انا الا ما ظبط لك اياها. لك انت الحارس. شو؟ ايه ايه لك ايه. كابتن كابتن مبروك مبروك ابو مبروك سعود، ان شاء الله الف مبروك. رح تلعب. يلا همي. ايوه برافو عليك. عليم الله يا ابزانتي انك واحد مرضي. ايه الحمد لله انا مرضي، ما بمشي بدون دعاوي منه. إيه لك بس ليش؟ تعال لك ليش؟ لانه لو الله بعتني لعندك مشان نكون انا وياك بقصة الشنتايه، ما تضلك لحالك. قديش بدك تتلبك؟ لك ليش لحتى اتلبك لك يا عماد؟ يعني راكب ونسي معي الشنتايه، هلا باخذها على المخفر وخلصنا يا عرب. اوعك لك ابزانتي، شو جنيت؟ لك ليه؟ فكر حالك اذا حامل شنطايه متفجرات وفايت على المخفر رح ياخذوك بالاحضان. ايه طبعا. إيه بدهم يحطوك وبدها تروح معك سين وجيم وليش وكيف. لا يا زلمة لا. لك شبك انت. لك لا مو لهالدرجة كمان انت الثاني. رح اجيب لك مثال ابجانتي. جيب لي. اخي انت او قاعد سيارتك عم تاكل سندويشه، جاء واقف جنب شي بناية. طيب. ووقع على سطح سيارتك ولد من الطابق الرابع، على مين بيطلع؟ لا سمح الله لا سمح الله علي. علي. اذا من الطابق الخامس. علي كمان. اذا من الطابق السادس. لك شو الفرق هلا رابع ولا خامس؟ اذا وقع على السيارة الحق علي، لا تجنني. الخامس. لك ابجانتي ابجانتي والله بتروح فيها شنطايه متفجرات هي. لك مين قال لك شنطايه متفجرات؟ لسه مين لي متفجرات؟ لا حول ولا قوة الا بالله معك بقى.